السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا رب تكونوا بالف خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم فيديو جديد. غادي نهضروا فيه على المهن اللي نقدروا نخدموها هنا في فرنسا بالحجاب ديالنا. اول حاجه غادي نطلب منكم، الا ما كنتوش مشتركين في القناه نزلوا اشتركوا في القناه وضغطوا على الزر باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله، وخليوا لي لايك وتعليق او تساؤلات. انا دائما كنحاول نجاوبكم كاملين. اول حاجه غادي نبداو على بركه الله. الوغ بالنسبه لي انا غادي نعاود لكم التجربه ديالي اون بغيف، جميع الخدمات اللي خدمتهم هنا في فرنسا، اللي بحجاب واللي بلا حجاب، وغادي نقول لكم 10 ديال المهن اللي تقدروا تخدموا بهم بالحجاب ان شاء الله. ولكن اول حاجه غادي نقولها بيان سور بالنسبه للناس، انا كنهضر على المحجبات، اكيد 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 كنتفهم كل واحد والظروف ديالو. تقدر تكوني محجبه وكتخدمي بلا حجاب، لانني مريت من هذه التجربه وخدمت بدون حجاب لمده 2.5 تقريبا، ولكن ما قدرتش نكمل. بالنسبه للناس اللي باغيين يعرفوا كيفاش وعلاش، غنخلي لكم الرابط في صندوق الوصف، غادي تمشيو تشوفوه وغادي تشوفوا علاش وقفت الخدمه ديالي. اكيد على ود الحجاب، مي علاش خدمت سورتو بلا حجاب. المهم ما غنطولش في هادشي. الو، اول مهنه غادي نبداو بها هي اسيستونت ماتيرنيل. اكيد اسيستونت ماتيرنيل خدمه اللي غادي تخدمي بها سوا من دارك وسوا في دار الناس اللي غادي تحضري لهم الوليد ديالهم ولا البنيه ديالهم. دونك ما غاديش نقول لكم كريش فاميليال، لانها كيطلبوا انك ما يكونش عندك، ما تكونيش لابسه الفوال. دونك كنقول لكم اسيستونت ماتيرنيل في الدار اولا عند الناس اللي تحضر لهم وليداتهم. بامكانك خاصك غير تفهمي معاهم. تقدروا هذوك الناس اللي غادي تحضر لهم ولادهم في الدار يكونوا مسلمين او لا يكونوا فرنسيين او من جنسيه اخرى وكيتفاهموا، ما كيكون عندهم حتى شي مشكل. بامكانكم تلبسوا الفوال ديالكم، يا با دو بروبليم. هذه المهنه الاولى اللي انا بيان سور اسيستونت ماتيرنيل. المهنه الثانيه غادي نهضروا عليها هي اوكسيليير دو في. انا كتبت كلشي هنا باش ما نغلطش باش يكون الفيديو بغيف. المهنه الثانيه هي اوكسيليير دو في. شنو هاد اوكسيليير دو في؟ هذه واحد الخدمه كديريها، كتمشي عند الناس يا اما اللي كيكونوا مرضين او اللي كيكونوا كبارين في لاج ديالهم، كتمشيو كتعاونوهم، كتخرجوهم، كتمشيوهم، لانهم راكم عارفين كتمشيوهم حدا الدار، كتوصلوهم، كتمشيو معاهم ديروا تقداو، ديروا لي كورس، كتجيبوا معاهم تقد ديال الدار، تستفوها ليهم، تقدوها ليهم، تعاونوهم في المثل، تقطع لهم ضفرانهم، تعوموهم. هذا بالنسبه للناس اللي ما كيبغيوش يمشيو اللي ما كيمشيوش لا ميزون دو ريتريت. المهم كاين بزاف الحاجات اللي تقدروا ديروا معاهم في الدار. هذه حتى هي بامكانكم تخدموا بالفوال ديالكم. المهنه الثالثه وهي الميناج. الميناج ماشي عيب، ماشي بحال المغرب كيحقروا عليك. هنا الميناج بوراقيك، يعني كتخدمي. انا ما كنهضرش على هذا لي كونتين. هذاك فيديو حطيته لكم ابار مفصل، اللي بغيتو تا غادي نخلي لكم في صندوق الوصف، يعني مفصل كيفاش تخدمي وشنو كتخدمي وشنو كديري. هذاك خليته ابار. هنا كنهضر لكم على الميناج في لي بيرو، في لي زونتربريز، في لي بنك، في لي زاسيورونس، في لي سوبر مارشي. راه كتشوفوهم شحال من مره، كتشوفوهم دايرين الفوال ديالهم وكيخدموا عادي فوق هادوك لي ماشين نورمال، يا با دو بروبليم. بالنسبه للميناج كتقدري تخدمي عند لي بارتيكولي حتى هما، وكتكوني دايره الفوال ديالك، يعني عند الناس اللي كيحتاجوا مساعده اللي تجي تعاونهم في الدار. حتى هذه تقدري تمشي بالفوال ديالك، سواء عند دي فرونسي ولا شنو. كتمشي هاد سواء في لي بواط دانتيريم، سواء في دي زاجونس اللي كيكونوا متخصصين غير في الميناج، يعني كتعاملي معاهم كيبقاو يصيفطوك ساعه هنا، ساعتين هنا، 3 سوايع هنا، على حسب. المهنه الرابعه اللي ولينا كنشوفوا مؤخرا في جميع تقريبا اونتر بارونتيز جميع المحلات، زارا، ام، ايكيا، جيفي، اكسيون اي انسي دو سويت. بزاف ديال لي زونسين، بزاف ديال المحلات، سيفورا اوسي، يعني بزاف ديال المحلات ولاو كيقبلوا
انك تخدمي بالفوال مي كوم سا، ماشي حتى توربون نو، تلبسي الفوال ديالك هكا كيف ما كيتلبس نورمالمون، وكتخدمي معاهم في لي غيون، كيقولوا اجون ليبر سيرفيس اللي كتحطي تسد فيه في لي غيون، اولا كتعاوني الناس ملي كيجيو يسولوك وهذا، ولا في لاكيس. الرابعه اللي درت انا دابا كنقول لكم او ميم طون كنقول لكم شنو درت ستوب ماتيرنيل، ودابا غنمشيو للمهنه الرابعه اللي هي الا كنتي كتعرفي طيبي سواء طياب او لا حلوى او لا اي حاجه بحال هكا في لاكوزين، تلونسي من دارك، طيب من دارك ديري دي كوموند. شوفي ما ديكوراجيش، انا فاش بديت في الاول كنت كنحط في لو بون كوين في فيسبوك في الاول والو، كندوز هذيك الايام الاولى والو ما كاين حتى شي كوموند، والله زعما سا ما غيان في سي كوم سا، حتى راه هكا بغيتي تنجحي راه في الاول راه ما عندك حتى شي مشكل، الا ما جاتك حتى شي كوموند الدنيا هانيه، غير كملي وبقاي موتيفي. ابخي دوزت واحد الايام جاتني كوموند الاولى، كوموند الاولى حلوه، غاتو ديزاين، راك عرفت قلت لكم كندير لي غاتو ديزاين بور 10 بيرسون، درتها صافي ومشات، كملت تاني وفرحات بها وعاودت عيطت ليا قالت لي سيتي ترو بون وكلشي عجباتو هذا. ابخي جاتني الكوموند الثانيه، تسناو يلاه بادي، جاتني كوموند ديال العرس، اي وي عرس مغربي، بغات الحلوى المغربيه، ما عقلتش شحال من البلاطو، وبغات لي كاب كيك، بغات دي غاتو هذاك سميتو لي بتي فور، ودي بلاطو سالي، يعني جاتني كوموند تصوروا ما عمرك ما خدمتيها وانا عندي نجيبها. قلت لها وي شوي كاب شوي كابابل نديرها، يعني قلت لها وي جو برون لا كوموند، وجيتي تيلمون ستريسي، وهذاك لو ستريس والادرينالين وهذاك الشيء عاوني الحمد لله اللهم لك الحمد، خرجت كل شيء في الوقت، وجات دات هذاك الشيء ولي زانفيتي عجبهم الحال، وجيتي ترو كونطونط، ومن تما تلونسيت وبشوف وما يأستش، يعني مش خليتها غير هذيك، نو بقيت يوميا كنحط لي زانونس ديالي، والحمد لله تمشى ليا فريمون تري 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 بيان. بديت ضروري عندي واحد الكوموند في السيمانه، شويه جوج ضروري في السيمانه، شويه ثلاثه، شويه جو مون سورتي بلو، اقسم لكم بالله العلي العظيم. واحد الوقت كنت صايي كنت كنخدم ليل نهار وليل باش نكمل لي كوموند ديالي، سورتو كيجوني الويكاند، هذا هو المشكل اللي كان عندي، هما لي ويكاند كيجيك الجمعه والسبت والحد، هما اللي كيكونوا في مناسبات لي زانيفرسير اولا المهم خطوبات وهذا اعراس، لانني كنت كنصايب حتى لي بياس مونتي ديال 2 و 3 ايطاج، والحمد لله. وديك الساعه واحد كيقول واحد كيقول واحد، كنت ما بقيتش حتى محتاجه انني نلونسي كل مره الانونس ديالي، لان بنادم تعرف عليا، ما كنت كنعرف حتى حد، مي كون جو دي ما كنعرف حتى حد، يعني ما كنعرف حتى حد في هذيك المدينه. يعني انا بغيت نقول لكم التجربه ديالي باش ما تيأسوش، غير بداي وبشوي شوي ان شاء الله غادي تنجحي اكيد. الا كنتي زعما تكون عندك ما يتقال في شي وحده، زعما باغا نشكر راسي زعما عندي ما يتقال نو جيغول، زعما سي فري، الا كانت خدمتك مزيانه، خدمتك كتهضر عليك في بلاصتك، يعني بنادم كيمشي معروض لهذيك القنت اللي صايبتي عند اللي صايبتي لهم الحلوى، كيوصلوا كيذوقوا كيعجبهم صافي، كيقول لك عطوني لي كوردوني تاع هاد السيده اللي صايبت لكم هذه. يعني كنت من غير الحلوى ولي بلاطو سالي ولي بلاطو سكري، الحريره كسكسو رفيسه، كلشي بتاعت كله، هي ديك بتاعت كله، هذه حتى هي في دارك يعني بحجابك. الوغ الخدمه الخامسه اللي غادي نقول لكم، ما عرفتش واش وصله للخامسه دابا وي جو كوا، لي زوزين. انا ديجا خدمت في لوزين سميتو فاليو، وصراحه كيقبلوا بالفوال، يعني خدمت فيه نورمال، يافي با دو بروبليم. الحاجه اللي غادي نقدر نقول لكم، يعني ما غادي نتخسروا حتى شي حاجه، ملي تمشيو لي بواط دانتيريم غادي تقولوا لهم بحال دابا الا كان شي انونس شفتو بريباراتور دو كوموند ولا المهم طرافاي على شين، نتي حاولي تسولي، ما غتخسري حتى شي حاجه، سولي واش كيقبلوا بالفوال، ولا بلوبار ديال لي زوزين كيقبلوا بالفوال، وديك الساعه ما يكون عندك حتى شي مشكل، كتخدمي ترانكيلمون. يعني لي زوزين كيخدموا لي بريباراتور دو كوموند بحال سي ديسكونت وامازون وكاع هاد لي بلاتفورم اللي كي بور لا بريباراسيون دو كوموند،
يعني هادو ماشي دي زوزين، هادي غير دي بلاتفورم اللي كيكونوا لي كوموند كيجيو انت لي مارشونديز كاينه، يعني انت غادي غير توجدي الكوموند ديال البنادم، ولا كاريست حتى هي كتخدمي بالفوال ديالك. الخدمه اللي خدمت بالفوال هي في une association. alors c'est une association اللي فيها اللي كتبيع وكتنتج لي ليغوم بيو ديال الفلاحه. يعني كنت مره كنكون في لي شون، يعني فلاحه يعني فلاحه بالصعيدي كنكون فلاحه ومرات كنبيع، ودائما بالفوال ديالي. وما كنتش غير انا، كانوا بزاف ديال البنات. يعني في هاد لي زاسوسياسيون اولا في الفلاحه، ما كنهضرش على العنب بالنسبه للناس اللي ساكنين هنا في بوغدو، باسكو بالنسبه لي انا حرام، لان عارفين هذاك العنب فين غادي. هذه غير اونتر بارونتيز، انا كنهضر على فلاحه ديال شي حاجه اخرى. هاد البلاصه اللي كنت خدامه فيها انا كان فيها لي ليغوم بيو تو سامبلومون، كانوا كاع فيها لي فخوي، كانوا غير لي ليغوم بيو. وكانوا كما قلت لكم كيقبلوا بالفوال، يافي با بروبليم بارابور سا. الخدمه الثانيه اللي تقدروا تخدموا بالفوال هي اوتو انتربرونور. اوتو انتربرونور يعني في المثال الا كنتي باغا ديري شي مشروع ديالك، غادي تقولي الا درت المشروع انا غادي نحتاج نمشي نخدم عند شي حد. وي مي بنادم قدر ما يكونش عارف. هذه فكره، يعني الا بغيتي تبيعي كسوسوا لي برودوي كوسميتيك اللي كيكونوا بيو، زيوت، شي حاجه اللي تجيبها من المغرب تعاودي فيها البيع هنا، ديري اوتو انتربرونور. غادي تخدمي على راسك من دارك بلي ريزو سوسيو. الحمد لله دابا لي ريزو سوسيو راهم مسهلين على شحال من حاجه، كسوسوا في يوتيوب ديري قناه غير يعني غير توري فيها لي برودوي ديالك. انستغرام ساهله هذيك لبيع المنتجات. فيسبوك بيان سور، كسوسوا منتوجات هكا، وكسوسوا حوايج او دي فوال يعني الحجاب، مهم مجوهرات هاد لاسي انوكسيدابل ولا بارتو دابا. المهم انا ما كنهضرش لكم على بالضبط المنتوج، انا المهم عندي هو المهنه ديال اوتو انتربرونور، مهنه اللي تقدري تمتهنيها من دارك. المهنه اللي نقدروا حتى هي نمتهنوها بالحجاب ديالنا هي سكرتير ا ديستونس اولا تيلي سكرتير، يعني كتكوني في دارك وكتجاوبي. ولكن هذه بيان سور كتحتاجي انك تكوني كتميتريزي الفرونسي سوبر بيان. هذه انك المهمه ديالك شنو؟ اصلا كتكوني في دارك حجاب وبلا حجاب، داكشي ديك الساعه شغلك، انت في دارك ديري اللي بغيتي. المهمه ديالك شنو هي؟ تجاوبي على التليفون، كتاخدي دي رونديفو، كتجيري، كديري لا جيستيون ديال لاجوندا ديال الباترون ديالك، كسوا ميديكال ولا اوتر شوز. مي لا بليبار دو طون كتكون ميديكال. تقدر تكوني حتى سكرتير ديال اي واحد ولا اي شركه. المهم هو انك كتكوني في الدار، وهذه اكيد كتحتاج الفورماسيون باش ديرو. والمهنه الاخيره اللي غادي نختم بها الفيديو ديالنا هي تبيعي في المارشي. وي تبيعي في المارشي، ديك الساعه بامكانك تخلي الفوال ديالك، حتى حد ما يقدر يقول لك حتى شي حاجه. جو كرو باش تكوني بياعه في المارشي كدوزي من لا ميري، سي لا ميري كي اوتوريز باش تاخدي البلاصه. وفي لي مارشي راكم عارفين لي مارشي ابدومادير، يعني اللي كيكونوا اسبوعي. فوالا المارشي الاسبوعي تقدر ديري مارشي هنا، مارشي تنقلي في فرنسا ولا تنقلي في المدن اللي عندك في لا ريجيون، وتبيعي هذاك الشيء اللي بغيتي. وديك الساعه حتى شي حد ما كيتحكم فيك ديري الفوال اولا ما ديريش. واخا غادي لا ميري هي اللي اوتوريزي لك بانك تبيعي هذوك لي برودوي اللي باغا تبيعي. جو نسي با سي كوا، كما قلت لكم ماشي المهم ديالنا هو شنو غتبيعي، المهم هو انك تبيعي بالفوال ديالك. لا ميري ديك الساعه ما عندهاش الحق انها تقول لك لا خاصك تحيدي الفوال ديالك بانك كتبيعي في المارشي. حاولت نزرب باش الفيديو يجيكم قصير. نتمنى هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم ويفيدكم شويه ولو القليل. ما تنساوش تدعموني بلي لايك ديالكم، بلي كومونتير ديالكم. ولا ما كنتوش ابوني في القناه ابوناو، كنت غادا نطير نهضري. واخر حاجه بغيت نقولها للناس اللي خدامين ماشي بالفوال، يعني كيكونوا فالي وخدامين بلا فوال، اللي كنت انا وحده منكم. صراحه صعيبه. انا اللي كنت خدامه وكنت كنشد صالير يعني زوين، وسمحت فيها وقلت نخرج. سمحت فيها على ود هذا،
وي سمعت فيها على ودو وقلت وكنت خايفه، كنت خايفه اكيد، لانك كتكوني شدي واحد الصالير وابخي غادا تجلسي ما غاداش تبقاي تشدي. سيغ كنشد شوماج مي بيان سور سا نا ريان افوار افيك الصالير اللي كنت كنشد قبل. مي كتقولي كيف ما كنقولوا اللي خلى شي حاجه على ود الله، الله كيعوضو. هادشي اللي غادي نقول لكم، اكيد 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 كوني متاكده غادي يعوضك الله الا خليتي هاد الخدمه على ود الفوال، لان كاينين فريمون خدمات اخرين اللي تقدري تخدميهم منهم. انا قلت لكم 10 دابا، ممكن ندير فيديو اخر نقول لكم فيهم خدمات اخرين اللي تقدري تخدمي بهم في الفوال. يعني كيف ما كنقولوا اللي خلى شي حاجه على ود الله، الله كيعوضو اكيد، ما فيهاش مناقشه. وغادي نتفهم بيان سور بالنسبه للناس اللي خدامين وعندهم ظروف، اكيد كل واحد الظروف ديالو. انا كنت منكم، كانوا عندي ظروف وخدمت بلا فوال، ولكن اون فوا تحسنت الظروف ديالي صافي ما بقيتش قادره، ما بقيتش قادره انني نمشي الخدمه. وان فوا ملي كنوصل حدا الباب وكنبدا نحيد في الفوال، ما نعاودش لكم نورمالمون ما نقدرش نقول الكلمه، ولكن ملي كتكوني تحيدي الفوال ديالك كتكوني كتحسي بواحد الاحساس بشكل يعني ما كتحيديش غير الفوال ديالك، راه فهمتوني شنو بغيت نقول. كتجي شويه صعيبه وهادشي اللي كاين، هادشي اللي غادي نقدر نقول لكم. هذاك الشيء علاش ما قدرتش نكمل ووقفت الخدمه ديالي، واللهم لك الحمد. غادي نخليكم هنا، نقول لكم تهلاو في راسكم، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد عن قريب. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.